أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض
Masyaallah, masyaallah. Subhanallah. Subhanallah. الذين ويتفكرون في خلق السماوات سبحان الله. ربنا سبحان الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من
ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي سبحان الله. ألم نشرح لك صدرك الذي أنقض
الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق